في هذا الفيديو سلمى المجدوبي الملقبه بسلمى كوريتا كترد على المنتقدين اللي انتقدوا الصورة ديال امها والاخ ديالها في العمرة وقالوا بانها رياء. خليكم على الفيديو. الا مشيتي للعمرة وصورتي فهذا هذا رياء. الو، شكون اللي كيهضر؟ اللي كيهضروا وحدين الملابس الداخلية ديالو وصوروها. وسمحوا لي على هاد الهضرة هادي، هضرتي انا قاصحه، انا كيعجبني بنادم نجي face، انا وحده ما كنتلوش، انا كنقصد نيشان. وحدين الملابس الداخلية ديالهم وصوروهم، كيجيو يقول لك لا لا صورتي في العمرة فهذا رياء. وفاش كتصوروا السيارات ديالكم والديور ديالكم هذاك ماشي رياء؟ فاش كتصوروا المشتريات ديالكم les supermarchés واللي كتصوروا الخضرة والاخر، الوحدين كتجبرهم مساكن ما لاقيينش حتى البطاطا باش ينصبوا بها الكميله ديالهم، هذاك ماشي رياء؟ فاش كتصوروا الحلويات وما آلذ وطاب من الاكلات، هذاك ماشي رياء؟ باش كتخلي واحد العائلة ولا عائلة صغيرة قلبها كيتقطع على ديك الحلوى، هذاك ماشي رياء؟ فاش كتصوروا السفريات والوطيلات والمطاعم والبوفيات، هذاك ماشي رياء؟ لما كتصوروهم شي وحدين مساكن ما لاقيين حتى ما ياكلوا، شي وحدين مساكن الحوايج اللي لبسوهم كيلبسوهم سيمانه يصبنوهم ويجلسوا حداهم تينشفوا ويعاودوا يلبسوهم، هذا ماشي رياء؟ فاش كتصوروا لنا الافرشه والعطور والملابس الفاخرة، هذا ماشي رياء؟ لا، ولكن حنا خصنا نشبروا الدين على ديك الحاجة اللي كضرنا في قلبنا. اما الحاجة اللي حنايا مستطيعين اننا نديروها، هذيك ما كنشوفوهاش كرياء، بالعكس هذيك كنشوفوها كافتخار، كحنايا عندنا وكنوريكم شنو عندنا. وعاوتاني نقطة عاوتاني غادي نهضر عليها على شي وحدين يلاه البارح طفات عليهم.